خبر مهم اليوم صرح به وزير العمل والهجرة ديال كيبيك. تكلمنا عليه في حلقات سابقة، قلت لكم القادم أفضل، لأنهم ضربوا حائط في نقص ديال اليد العاملة سابقة. يلا خرجت هذه المعلومة، تكلمت عليها سابقا وشجعت عليها الناس بزاف. الموضوع هو أنه باغي يستقطب وغادي يقبل وكيقلب على 1000 ممرضة وممرض، 1000 انفيرميير. سمعوا مزيان، أجانب ماشي من هنا. غادي يعترفوا لكم بديك لي كومبيتونس، يعني المؤهلات ديالكم كممرض من أي بلد كتسمع الحلقة. وزعوا هذه المعلومة، فيدوا الناس. هما راه كيقولوا 1000، ولا أكيد راه أكثر من 1000، لأننا محتاجين كثر. عندهم واحد النقص رهيب في الممرضين والممرضات. قلت لكم واحد الوقت لي زومبلوا باراليل، حتى كيبيك عملها تحت هذا الموضوع هذا في كندا، والناس ما عارفينوش بزاف. غادي يعترفوا لكم بديك لا كومبيتونس، يعني ديك المؤهلات ديالكم، دبلومات، ولكن ماشي غادي يدخلوكم كوم ممرضين ممرضات. غادي تشتغلوا بي ا بي، يعني بريبوزي او بينيفيسيير، سي سا. بريبوزي هي هذه، كاعوان ممرضون بالعربيه، دي بريبوزي. اون ميم طون غادي يعطيكم $500 كنظن اسبوعيا منحه مكتوبه، $500 راه كتشوفوا على الشاشه. هذا راه وزير العمل، ماشي كلام تيك توك. شوفوا شحال ديال الفلوس غادي، كيف شفتوا شحال ديال الميزانيه اللي رصد ل50، كنظن اكثر من 65 مليون دولار لهذا المشروع. بالمغربيه 65 مليار تقريبا، يعني هي 60 مليون اورو. 1000 انفيرميير غادي يعطي منحه اسبوعيه $500 en même temps باش تعملوا لا ريكونيسونس ديال لي ديبلوم. كيف قلت ان هذه كتبقى مهنه ميتي ريغلومونتي، خصكم دوزو واحد لو تيست من بعد، يعني ديروا دي كور وكدوزو واحد الاختبارات تيست في لوغ دي انفيرميير كتنجحوا فيه، كيعطيكم داك لو ستاتيو، لو بيرمي ديكزيرسيس كوم انفيرمي. تاهم في مدرجات، كاين كاين اوكزيليار، كاين باشولير. بون كلينيسيان ما نظنش، لان خصك دوز على الباشولير افون. باشولير يعني خص يكون عندك لا ليسونس ديال كندا، باك، ماشي لا ليسونس ديالكم اجازه، ماشي ديال البلدان ديالكم كلها غير معترف بها، الا ديال امريكا وي. ديال هنا هادي باشولير كتشد 80 90 الف دولار في السنه، 70 ألف أورو في السنة، زائد لي طون سيبلومونتير وبزاف الأمور. حتى أن دابا راه كيعطيوهم دي بريم ملي كيخدمو جو كخوا 40 اور باغ سيمين، ما كي با دابسونس، كيعطيوهم دي بريم. كاع الناس ديال لا سونتي والناس اللي في الميدان راه عارفين هادشي. دي بريم كتوصل لي حتى $1000 وما فوق في الشهر. 1500 دولار، يعني $1000 عندكم 700 أورو، 800 بلوس. هادي تشجيع، بريم، منحه، سي سا، تشجيع بلوس الصالير ديالهم. كنتكلم على باشولير $90,000 70,000 أورو في السنه. كاين لوكزيليير كوميم سي مزيانه، راه $40,000 تقريبا، 45,000 دولار. ماشي كله، خصكم تسجلوا. هذه فرصتكم، دائما كنقول هذه فرصتكم، راه كل مره كيخرج بشيء. هادي ما كانش قبل، كنتو كتبعوا هادشي والناس عارفين في هاد الامور، وحتى شي ظلاميين وشي حاجه. حيت كاين اللي ما عندوش مؤهلات كيبغي يعجز الناس اللي عندهم مؤهلات وعندهم الشروط، دائما كيبين له كلشي صعيب كندا هادي. لا، خصك سي سور ان انت ما عندكش مؤهلات، ولا انت راه ما كيعنيش ان راه كاع الناس بحالك. هذا هو المبدا ديالي. راه كاين ناس عندهم مؤهلات في اللغه، في الدبلوم، الشروط، المؤهلات، لا كومبيتونس، كفاءه عندهم. راه ماشي بحالك، انت ما عندكش خص كلشي يولي بحالك. نو، انا هكا كنشجع الناس، جرب حظك سيرتو في هذا القطاع.
القطاع الاخرين راه جايين. هاد الازمه كلها اللي كنا كنتكلموا بعد كورونا، البوادر ديالها لي السين ديالها بداو كيخرجوا، لان كيف قلت كندا راه ما عندهاش مشاكل في الجو، ما عندهاش مشاكل في لي برودوي يعني في المواد الفلاحيه والصناعيه، عندها كل شيء. عندها ازمه خطيره اليد العامله، لان خاص شكون يخدم ليها باش يصنعوا ويفلحوا ويعملوا هادشي كله. ماشي بحال شي دول ملي كتشوفوا العالم راه كاين واحد الازمه خانقه، ارتفاع الاسعار وارتفاع. حنا عندنا ارتفاع الاسعار كبير في كندا، راه حتى كندا ضربات بهذا التضخم، الانفلاسيون راه ضربات وكنت تكلمت عليها. حنا راه ليسونس جامي فيو انه وصل 1 دولار 70 تقريبا. وما تنساوش 1 دولار 70 عمرها ما كانت، وكيقولوا يوصل 2 دولار الليتر. هنا ما كانش، كان ب 80 90 السنوات الاخيره 1 دولار 20 يعني دولار 20 دولار 30 دولار 15 بحال هكا. دابا حاليا 1 دولار 70 اي بلس، وكيقولوا 2 دولار. غتقول لي هو راه كندا راه منتجه البترول، الناس ما كتعرفهاش. راه بلد ينتج البترول في البرتا، وعندنا هذا المشكل هذا. وكينتج الغاز، كندا راه من المصدرين ديال الغاز. والبرتا يعني كندا راه كتصدر حتى البترول، ورغم ذلك في كيبيك عندنا هذا التضخم. كاين مشكل كبير، نقص اليد العامله. رجع لموضوعي، الممرضين والممرضات فرصتكم اسرعوا طريقه باش تسجلوا. تكلمت عليها في حلقات دائما السابقه، وحطيتها حتى في لو غيد. ملي كنقول لكم لو غيد راه بثمن رمزي، كتخلصوا دار النشر 7 دولار ماشي حنا. كاين فيه حتى الرابط وفيه حتى الموقع، فيه كلشي. وتكلمت على الحلقات، الناس متبعيني راه حطيت لكم الموقع كيفاش تقدموا على هاد الممرضين والممرضات في اسرع ما يمكن. كيف كتشوفوا على الشاشه راه خرجت اليوم المعلومه. وزعوا هاد الفيديو، قدموا الملفات ديالكم، والناس اللي كيتسناو صالون الشغل القادم ان شاء الله غادي يكون في شهر مارس، وجدوا الملفات ديالكم. داكشي اللي تكلمنا عليه راه حتى هو غادي تكون اخبار جيده. كنتمنى لكم التوفيق والى اللقاء.